طب خد. جوز مين؟ ايه ده؟ يا ست مالك في ايه؟ ايه في مالك؟ ايه الحكايه؟ مفيش حاجه. بقول لك ايه؟ ايه هم قالوا خير؟ مش قادره، دايره لف من الصبح. وانا مالي؟ ماليش دعوه انا. بقول لك ايه؟ ايه؟ انت متجوز؟ متجوز؟ ايوه متجوز. طب اصبر، اصبر مالك عشان الناس حوالينا. حوالينا ايه؟ الناس مش خايف من الناس؟ ليه يا ست في ايه يا ست؟ انا جيت جنبك ولا ماسك حتى؟ مفيش. ايه ده؟ ايه ده بس؟ خير يا ست؟ ايه ده؟ ايه ده؟ خير في ايه؟ في عيب؟ بقول لك اقعد. اقعد ايه؟ اقعد. اقعد يا ست. انت اسمك ايه؟ ليه يعني؟ عادي، اسمك ايه؟ لا اسمك ايه؟ ما تخافش. انا خلاص ماليش اسم، بطلت. هتتعبني مش قادر. اسمك ايه؟ اسمي ايه يعني؟ انا ما عنديش اسم انا وما اعرفش. امال مالك كده خايف ليه؟ خايف ايه؟ طب اقول لك اه تتجوزني؟ اتجوزك؟ اه. ما تجيش مريات خاص في البيت؟ لا ما عنديش، ده انا قمر قمر؟ اهو. لا بس اله الا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. ايه تاني؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايه يا ست مالك في ايه؟ مالك؟ ايه ده؟ ايه ده؟ اهدى ازاي؟ خلاص. اهدى ازاي يا ست؟ ايه ده بتقول؟ اهدى ازاي؟ اقول لك اهدى ازاي؟ هقول لمين؟ هقول لك حاجه. يا نهاري. مالك في ايه؟ لا اوعى الشاي تلسعني. تسعك؟ خلاص تعالى هقول لك. هو هيأثر فيك الشاي ده؟ يعني انت مش متجوز؟ انا؟ اه. انا بطلت الجواز خالص ولا ومنعته ونسيت الجواز. مش عايز تتجوزني؟ لا بطلت خالص الجواز. يعني انت مش عايز تتجوزني؟ لا اتجوز مين؟ خالص؟ لا طب خد. اتجوز مين؟